بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل مع التمرين الخامس والسؤال الأخير اللي هو établir l'équation différentielle du mouvement. كنا حسبنا l'énergie cinétique, l'énergie potentielle, l'énergie dissipation هذو لو ترافاي حسبناهم من الفيديوهات السابقة وقلنا باللي نقدروا نخرجوا منها لو ام زيرو اللي هو هذا اللي راح يساوي 4 ام لو كاري، وقلنا نقدروا نخرجوا من لو كا زيرو اللي هو هذا اللي هو 4 لو كاري موان ام جي ال، ونقدروا نخرجوا من لو سي زيرو اللي هو سي لو كاري، وقلنا نقدروا نخرجوا منها لا فورس جينيراليزي اف زيرو اللي هي اف دو تي فوا دو زال. الآن إخواني الكرام نعطي لكم لا ميثود السهله اللي حابكم تعلموها، اللي حابكم تخدموا بها، اللي تنقص لكم الوقت، تنقص لكم مشاكل، تنقص لكم احتمال الخطا. ثم نروح نعطي لكم لا ميثود ستاندار اللي الكل يقراها والكل ممكن يلزم انه يتعامل بها. انا لا ميثود اللي نتعامل بها انه ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون ديريكتومون هي ام زيرو تيتا دو بوين بلس كا زيرو تيتا بلس سي زيرو تيتا بوين تساوي اف زيرو. على اساس الخدمه انا خدمتها من قبل، دونك انا لما كنت نخرج ام زيرو كا زيرو سي زيرو اف زيرو كنت حيت عدة مشاكل بلا ما نروح للفورماليزم دو لاغرانج وبلا ما ندير الاشتقاق. اذا مباشره نقدر نكتب ليكواسيون ديفيرونسيال تاعي هي كالاتي، هي 4 لازم نجيبها هنايا 4 ام الو كاري تيتا دو بوين بلس 4 الو كاري موان ام جي ال تيتا بلس سي الو كاري عفوا الضيق ماشي مليح، نوسعوها تشوفوا ليكواسيون مليحة هكذا عفوا بلس سي الو كاري تيتا بوين est égal à f de t fois 2 l. هذه هي l'équation différentielle du mouvement directement. الآن إخوان بعضكم قراوه وملزم يطبق واش قراه الشيخ نتاعو. طريقة تقول لكم باللي d sur dt la dérivée de l'énergie cinétique par rapport à θ point plus d rond u sur d rond θ plus d rond d sur d rond θ point تساوي la dérivée du travail par rapport à θ. الحمد لله. نجو نديريفو لينيرجي سينيتيك. أول حاجة ديريفي لينيرجي سينيتيك تاعك بارابور ا تيتا بوين، دونك راح ديريفي بارابور ا تيتا بوين واش؟ راح ديريفي 4 ام الو كاري تيتا بوين او كاري وعندك ان دومي، دونك 2 مع ان دومي تروح هكذا تبقى لنا 4 ام الو كاري تيتا بوين. هذا ماك هذا تزيد ديريفيه بارابور او طون، هذا اللي يخرج لك تزيد ديريفيه بالنسبه للزمن، مقبل ديريفيت بارابور تيتا بوين، دونك ديريفي بالنسبه للزمن. اذا كي ديريفي دي سور دي تي تاع دي رون تي بارابور دي رون تيتا بوين، دونك راح ديريفي دي سور دي تي تعمل تاع 4 ام الو كاري تيتا بوين. هذا 4 ثابت ولا ماس ثابته ولا نقول ثابته، دونك راح ديريفي تيتا بوين بارابور طون، دونك يعطيك لا دوزيام ديريفي السرعه ديريفي تعطيك لاكسيليراسيون، دونك تخرج لك 4 ام الو كاري تيتا دو بوين. لاحظوا يا اخواني الكرام راكم تشوفوا هذه هيا
علاش عليا انايا نكتب ان فورماليزم دو لاغرونج، وعلاش عليا نديريفي دو فوا باش نلقى نتيجه قادر نلقاها من الاول. لهذا قلت لكم احيانا ولما تكون لينيرجي سينيتيك كبيره ولا بس بها، بزاف ناس تنفلو وقت يديري في بارابور او طون وقت يديري في بارابور تيتا بوين. الان نزيد نعطي لكم ليكزومبل تاع نديرها هكذا باش تبان لكم. لا ديريفي دو لينيرجي بوتونسيال بارابور تيتا. دونك راح نديريفي بارابور تيتا واش راح نديريفي؟ راح نديريفي ان دومي تاع كا ال او كاري موان ام جي ال تيتا او كاري. دونك لما ديريفي الكاري يروح مع لان دومي، دونك تجيك ديريكتومون كا ال او كاري موان ام جي ال تيتا. هذه هي نفسها هذه. وبنفس الطريقة باش ما يجيش الفيديو طويل لأنه أمور تكرر، بنفس الطريقة ديريفي هذه بارابور تيتا بوين، عفوا ديريفي لينيرجي دو ديسيباسيون بارابور تيتا بوين وتتحصل على هذه. بنفس الطريقة تروح ديريفي لو طرافاي بارابور تيتا وتحصل على هذا. صح، هذه بالنسبة لا دوزيام ميثود. بعض الجامعات أيضا بعض الكليات بعض الأساتذة يقرركم لو لاغرونجيان. دونك يقول لك فوت لازم تحسب ال اللي هو تي موان او، ثم تكتب لو فورماز دو لاغرونج اللي هو دي سور دي تي ديرون ال سور ديرون تي. اتونسيون هنا يولي موان، الفوق درنا بلوس. الفورماليز دو لاغرونج اللي عطيت لكم هنايا شوفوا يمشي بالبلوس، ما في حتى موان. بار كونطر هنا دير موان ديرون ال سور ديرون عفوا هنا تيتا بوان، هنا تيتا زائد منه روح ما تبدلش. دونك زيادة هو هذا ويتغير فيه الموان. كيف تروح تشتق بنفس الطريقة وتلقى نفس النتائج. انا نظن باللي ما بقاش يعني مبرر اننا نستعملوا لو لاغرونجيان في لي فيبراسيون لينيير، لانه الناس اللي ماهيش موجودين ميكانيسيان خاصة انتم سنة ثانية، الناس اللي ما تعرفش الاصل نتاع لو تيورام مش عارفين باللي لو فورماليزم دو لاغرونج لان نقراوه في الاهتزازات هو حالة خاصة فقط من الفورماليزم الحقيقي. على جال حنا رانا ندرسوه في دي بوتيت اوسياسيون، ندرسوه في دي فيبراسيون لينيير، هذو كلهم يخلونا نسامبليفيو لو فورماليزم دو لاغرونج. والا لو فورماليزم دو لاغرونج يستعملوه في لا روبوتيك، يستعملوه وقتها لاغرونجي هذا وقت يكون صالح، ماشي دايما صالح في لي سيستيم ا فونكسيون دو فورس، صالح في لي سيستيم ا فونكسيون دو فورس. طبعا انا نمد معلومات هذه لانه ممكن يشوف الفيديو كاش واحد ميكانيسيان او يكون راه في الماستر ويراجع، دونك يفهم واش راني نقول له كي نقولوا لي سيستيم ا فونكسيون دو فورس. شكون هما لي سيستيم ا فونكسيون دو فورس؟ ان سيستيم نقدروا نسموه ا فونكسيون دو فورس لما توت لي فورس اكزيست دون لو سيستيم ديريف دان بوتونسيال، تشتق من ان بوتونسيال. نلاحظوا حنا هنا كل القوى اللي عندنا نقدروا نشتقوها من ان بوتونسيال. بار كونتر لو كان يكونوا عندنا دي فورس اللي ما يجوش من لا ديريفي دو بوتونسيال ما تقدرش تستعمل لاغرونجيان، وما تقدرش تستعمل لو فورماليزم لا اللي مديتو لك في الاول لا الثاني لا الثالث، انما تستعمل لو فورماليزم دو لاغرونج الاصلي. هذا اللي حبيت ننبه ليها، انه في لا دوزيام اني سي با لا بين نركزوا على لاغرونجيان بزاف. اصلا الهدف تاعنا ماشي هو لاغرونجيان وماشي هو الكالكول دو لينيرجي سينيتيك. الهدف نتاعنا انك تنتربريتي ريزولتا. ان شاء الله اذا حيانا ربي وكملنا في السلسله هذه راح نشوفوا تمارين عندها مثال حقيقي، لانه الاهتزازات تساعدنا باش نديروا لا كونسيبسيون التصميم، تساعدنا باش نديروا لو دياغنوستيك تشخيص الاعطاب في المحركات في لي ماشين تورنونط اون جينيرال.
نستعملوها في الجيني سيفيل، نستعملوها في لا جيوفيزيك باش نديتيرمينو لا ستركتور تاع الارض، باش نتقادلو نتخيلو واش كاين في باطن الارض. عدة استعمالات في الاهتزازات. الفايدة كيفاش تنتربريتي لي ريزولطا لقيت، كيفاش تقراهم، كيفاش تستغلهم، هذا هو الاهم والمهم. ماهوش انك تحسب نيجاتيف نيجي بوتونسيال، ولكن حنا مضطرين نديروها لان البرنامج يقول هكذا، ولكن حنا نقرركم هذه ونروح ان شاء الله الى ابعد من هذا في التمارين القادمة ان شاء الله. اذا الى هنا وصلنا الى نهاية هذا الفيديو، الى فيديو اخر ان شاء الله. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.